دونك السلام عليكم. معكم رشيد من قناة إيكوزاو. إن شاء الله غادي نبداو لا بارتي الثانية من الدرس تاع ستاتيستيك ديسكريبتيف. دونك في هاد لا بارتي هادي غادي نشوفو لي طابلو يوتيليزي اون ستاتيستيك، يعني غادي نشوفو الجداول اللي كيتخدمو في ستاتيستيك. دونك غادي نشوفو كل جدول كيفاش كيترسم وغادي نفهموه. ابخي في التمارين غادي نخدمو لي كالكول وغادي نفهمو مزيان هاد الجداول هادو. دونك هاد الجداول اللي كيتخدموا في ستاتيستيك غادي نشوفوا دوكا. كاين الكا الاول هو الكا فاش كندرسوا واحد الفاريابل في لا بوبولاسيون، يعني الا كنا كندرسوا واحد المتغير في الساكنه. كيكونوا دو طابلو. كاين الطابلو الاول كيتسمى طابلو بروت. اش كنقصدوا بطابلو بروت؟ هو واحد الطابلو كندرسوا فيه كل فرد اولا كل انديفيدو بالمتغير ديالو، يعني كندرسوا كل واحد بالمتغير ديالو. الجدول كيكون على هذا الشكل هذا. كنديروا في الخانه الاولى انديفيدو، والخانه الثانيه كنديروا فيها فاريابل. والفاريابل في الماتيير ديال ستاتيستيك كنرمزوا ليه باكس اي. هادي عقلوا عليها في التمارين، راه كيكون اكس اي. دونك كيفاش داير اللوجيك ديال هاد الجدول هذا؟ دونك انديفيدو كنديروا فيه مثلا الشخص الاول، الشخص الثاني، الشخص الثالث. مثلا الشخص الاول الا كنا كندرسوا في هذا ليكزومبل هذا كندرسوا لو بوا. دونك الشخص الاول عنده 50 كيلوغرام، الشخص الثاني عنده 60 كيلوغرام، الشخص الثالث عنده 80 كيلوغرام. دونك في الطابلو بغيت كندرسو كل واحد بالمتغير ديالو. مزيان. ندوزو للطابلو سانتيتيك. الطابلو سانتيتيك كيكون على هذا الشكل هذا. في الخانه الاولى كنديرو افيكتيف، وليفيكتيف كنرمزو ليه بين اي في ستاتيستيك، اولا كيتسمى في التمارين في دي زوفراج الاخرين كيتسمى فريكونس ابسولي. والخانه الثانيه كنديرو فاريابل اكس ان، نبقاو على لو ميم فاريابل، نديرو بوا اون كيلوغرام. دونك كيفاش داير اللوجيك ديال هاد الطابلو هذا؟ كنشوفو شحال من واحد عنده 55 كيلو، يعني شحال من واحد كيتشترك في نفس الفاريابل. باغ اكزومبل 3 تاع الناس عندهم 55 كيلو، 6 تاع الناس عندهم 60 كيلو، 7 تاع الناس عندهم 70 كيلو. في العكس تاع الطابلو بغيت، الطابلو بغيت كنا كنشوفو كل واحد بالفاريابل ديالو. هنايا كنجمعوهم كنشوف شحال من واحد عنده نفس الفاريابل. دونك 3 تاع الناس عندهم 55 كيلو، 6 تاع الناس عندهم 60 كيلو، 7 تاع الناس عندهم 70 كيلو. مزيان مفهوم؟ دونك العكس تاع الطابلو بغيت، الطابلو بغيت كنشوفو كل واحد بالفاريابل ديالو، يعني كل واحد اش من فاريابل عنده. هنايا كنجمعوهم كنشوفو شحال من واحد كيتشترك في نفس الفاريابل. دونك ندوزو الا كنا كندرسو دو فاريابل في لا بوبولاسيون. دونك حتى هي كاينين دو طابلو، كاين طابلو بغيت وكاين طابلو سانتيتيك. نبداو بطابلو بغيت. دونك الطابلو بغيت بحال الطابلو بغيت ديال كادانسو الفاريابل، غير كنزيدو الفاريابل الثاني. دونك كيكون الجدول مقسم على ثلاثة. الخانه الاولى فيها لانديفيدو الفاريابل، الخانه الثانيه فيها فاريابل اكس اي 1، الخانه الثالثه فيها فاريابل اكس اي 2. باغ اكزومبل الا كنا كندرسو لو سالير مع لو بوا، يعني كنا كندرسو الماندا مع الوزن. دونك الشخص الاول عنده 50 كيلو وكيشد 4500 درهم في الشهر، الشخص الثاني عنده 60 كيلو وكيشد 3200 درهم في الشهر، الشخص الثالث عنده 70 كيلو وكيشد 4000 درهم في الشهر. دونك كيما اللوجيك تاع الاول كندرسو كل واحد بالفاريابل ديالو. مزيان. ندوزو للطابلو الثاني كيتسمى طابلو دو كونتانجونس. في دي جوفراج الاخرين غادي يتسمى طابلو دو كونتانجونس، هو اللي كيلقاو فيه الدراري المشكل. دونك هو راه ساهل، ماشي ما فيهش شي صعوبه ولا شي حاجه. دونك كيتقسم على هذا الشكل هذا. الخانه الاولى كتقسم على جوج، كنديروا فاريابل اكس اي 1 فاريابل اكس اي 2. دونك سيبوزون كندرسوا لو سالير مع النومبر دابسون، يعني كنا كندرسوا شحال كتشد في الشهر مع شحال من مره كتغيب الخدمه في الشهر. دونك لي موداليتي اولا لي موداليتي كنحطوهم في الخانه اللي الفوق. دونك 4000 درهم، 3000 درهم، 2500 درهم، 4000، 2100، 4000 درهم، 2400 درهم. والخانه الثانيه فاش كندرسوا نومبر دابسون نديرو جوج المرات، ثلاثة المرات، أربعة المرات. دونك جوج تاع لي زابسون، تخوا تاع لي زابسون، كتر تاع لي زابسون. دونك اش كنعنيو دوك القيم، دوك لي نومبر اللي كاينين في الوسط، بحال خمسة، ستة، ثلاثة، ان.
دونك باش نفهمو هاد الجدول هذا، دونك 5 تاع لي سالاريي كيشدو 4000 درهم وكيتغيبو 2 تاع المرات في الشهر. ندوزو للنومبر الاخر، 6 تاع الناس كيشدو 3000 درهم وكيتغيبو 2 المرات في الشهر. دونك 3 تاع الناس كيشدو 2500 درهم وكيتغيبو 2 المرات في الشهر. دونك ان سول سالاريي كيشد 2400 درهم وكيتغيب 2 المرات في الشهر. هذا هو اللوجيك ديالو. دونك 7 تاع الناس كيشدو 4000 درهم وكيتغيبو 3 تاع المرات، اكسيتيرا اكسيتيرا. هذا هو اللوجيك تاع هذا الجدول هذا. دونك ندوزو لواحد الكا. دونك في التمارين غادي نفهمو مزيان هذاك الطابلو تاع لو كونطانجونس، هو راه ساهل ما فيهش شي مشكل. دونك ايفيكتيف، دونك ليفيكتيف في التمارين كاين اللي كيرمز ليه بان اي وكاين اللي كيرمز ليه بفريكونس ابسولي. ها باش يروكم. دونك ليفيكتيف هو nombre d'unités statistiques relatif à une modalité donnée. يعني هو العدد تاع لي زونيتي ستاتيستيك او العدد تاع لي زيليمون في او العدد تاع العناصر اللي كيكونوا مناسبين لواحد الموداليتي. باغ اكزومبل 200 ايفيكتيف او 200 بيرسون هي كوريسبون ا اون موداليتي. الموداليتي هنايا هي 17 18، يعني 17 عام، ما بين 17 حتى 18 عام. مزيان. دونك دابا غادي نشوفو فريكونس ريلاتيف. فاش كنعنيو فريكونس ريلاتيف اولا التردد، كنشدو ليفيكتيف كنقسمو على ليفيكتيف توتال وكنضربوه في السوم. هذه هي العلاقه ديالها، كنشدو ليفيكتيف كنقسمو على ليفيكتيف توتال وكنضربوه في السوم. نشوفو واحد التمرين هذا. دونك في التمرين غادي يعطيك غير هذا الجدول هذا اللي فيه جوج الخانات اج وليفيكتيف ان اي، وحنا غادي نحسبو ليفيكتيف الفريكونس ريلاتيف. دونك عطاونا هاد لاج. دونك لاج هو اللي كندرسو هنايا. دونك بين 17 حتى 18 كاين عند 200 بيرسون، بين 18 حتى 19 كاين عند 350 بيرسون، بين 19 حتى 20 كاين عند 50 بيرسون، والتوتال هو 600. دونك بينا ندرسو بينا نحسبو فريكونس ريلاتيف. دونك فريكونس ريلاتيف اش قلنا كنشدو ليفيكتيف كنقسمو على ليفيكتيف توتال وكنضربوه في السون. دونك غادي نشدو 200 غادي نقسموها على 600 وغادي نضربوها في 100 غتعطينا 33.33. من بعد غادي نشدو 350 غادي نقسموها على 600 وغادي نضربوها في 100 غتعطينا 58.33%. من بعد غادي نشدو 50 غادي نقسموها على 600 وغادي نضربوها في 100 غتعطينا 8.33%. سمحوا لي نورمالمون خصني نزيد تما 8.33%، غنزيدها. دونك المجموع ديالهم نورمالمون غتعطينا 99.99 حيت ما خدامينش بدي فالور اكزاكت. دونك غادي نقولو هي 100%. دونك الفريكونس هو التردد، باش الا طرات عليكم في التمرين اخر تكونوا فاهمين. دونك ديسي لا اون فيني لا بارتي ديال لي طابلو utiliser en statistique. نتمنى تكونوا فهمتوا ان شاء الله. في البارتي الاخرى غادي نخدموا لي كالكول.